ما شاء الله. وسبحوه بكرة وأصيلا. ما شاء الله. بسم الله الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الله ما شاء الله. الله الله. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. ما شاء الله. أحسنتم. الله الله. طيب الله. اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب